اقول لك عذراء، قول انتم قلتوا اسبوع ونروح لهن، شو صار لكم شهر عندنا؟ ليش خيتي عسل ثقيلانة عليكم؟ اخي انت مو ثقيلة، بس حبيت اعرف خاف شي مضايقكم او شي تسولفي لي بيه. اشكرك، هاي طبعا هاي من اخلاقك الطيبه، انت دا تحكيني هاي هيك. تمام خيا، براحتك، جد ما تحبين اعرف شنو اللي عندكم، حبيت اساعدك انا. لا مش خلونا نقعد من هناك، خلنا نرتاح. لباس تعوري. ويا عسل. ها يبا. تعال. ها. وي تعال، شنو هاي ابوي لبس الحجاب؟ كلمني. شنو هاي لبس الحجاب؟ ابوي علمتني بنت المدينة ولبسي ما بي شي، احنا بس احنا بالديرة ماكو احد. زين، بنت المدينة هم علمتك تلاسنيني ولك؟ لا يبا، ما علمتني بنت المدينة. زين، مو عندنا زلمه غريب هنا بالبيت؟ ابويا مو غريب. مو غريب؟ عندنا وبينا. كابتن. عمي هذا الشيء غلط. لا عمو مو غلط، احنا هنا عندنا عادات وتقاليد لازم نمشي عليها، بنتنا احنا نربيها. مستحيل مستحيل. رجاء لا تتدخل، هاي اخر مره، الشيء غلط خر. شنو اذا يعني رحنا يحترمونا شنو لعد؟ نجرب. ومليت ومليت. ومليت يما غسلتي من احباب. خذيها. تعال معي إلى الجانب الآخر من السدة. أقول لك سؤال جواب، هو ليش تسوى؟ هي على مود الشرب، وشنو الغلط فيه؟ ترى عاداتنا احنا. من احباب. هنا عادات كلش تعبانه، ما اتوقع انت. اخويا حسين، شنو خو ماكو شيء؟ يا وانت ولد. لا والله صاير أخوي. شيء؟ لا والله اخوي ما سمعت صاير. صريخ. ما صاير شيء، بس ابوك. سيف قل لي اكو شيء؟ يابا ابوك وكتل عسل انا مود ما اعرف شنو. ما والله اعرف شنو توقعت هذا. هذا. الحمد لله ماكو شيء. سيف، هاي المقدله البنيه مو شعر. ايه مقدله؟ البنيه اللي تمشي ويا عسل. قصدك اختي؟ لا مو اختك اللي اقصد، المهم هي ويا اسمع عسل. الحكي، انا اختي. إيه اقصد انا شبيها؟ على ابوي، ابوي خو ما حكى وياها لان ابوي عصبي، تعرف انت بهذا الشيء. يعني حتى اختي. وانا جاي اسالك من صار صريخ، خو ما قلت انه ابوي. لا لا ما صار شيء. الحمد لله، البنيه خوش بنية. اخوي انا جيت اصلا على العصر ارجع اخذها. على العصر؟ اي اخوي اريد اسوي حطب، يلا في مال الله.